رمضان مبارك على كل مشاركينا متابعينا من مغاربة وجزائريين داخل الاوطان وخارج الاوطان. صحة فطوركم. شوفوا، اسمع و partager مع الحباب ومع اصحاب اش واقع في الجزائر، في جزائر ابن باديس والامير عبد القادر. نعم، شيء جميل، جمال لن تجده الا في الجزائر. نعم، شوفوا معنا مع اغنية جميله، نعم، اغنية القبيليه، نعم، توزيع الافطار، نعم، في الطرقات. نعم، مازال الخير في الجزائر. كم انت كبيرة يا جزائر، كم انت كبيرة يا جزائر، والله كم انت كبيرة يا ارض ابن باديس والامير عبد القادر واحمد زبانه وبلعيد والعقيد لطفي وديدوش وعميروش وجميلة بوحيرد وحسيبه بن بوعلي وعلي لابوانت، نعم، وحسيبه بن بوعلي. نعم، توزيع الافطار في الطرقات. مازال التضامن، مازال الخير في الجزائر. شيء جميل، شيء جميل في ارض الشهداء، في مكة الثوار، في بلد المليون ونصف مليون شهيد، موائد الرحمن أينما رحلت وارتحلت. نعم، أينما رحلت وارتحلت في الجزائر الكبيرة تجد موائد الرحمن وتوزيع قفف وإفطار، نعم، في الطرقات. نعم، التضامن، هذا هو التضامن الحقيقي. قال لك نعم، شوفوا معنا، هذا هو الواقع في الجزائر. هادشي تلقاه في جميع الولايات، تلقاه في تيزي وزو، وتلقاه في بجاية، وتلقاه في البويره، وتلقاه في العاصمة. نعم، وين تروح تلقاه، وين تروح تلقاه. في بسكره تلقاه، نعم، في بسكره، في بسكره، في بسكره تلقاه، في تيبازا تلقاه، في بليده تلقاه، في جيجل تلقاه، وفي سكيكده تلقاه، وفي وهران تلقاه، وفي ورقله تلقاه، وفي بشار تلقاه، وفي تلمسان تلقاه، وفي باتنا تلقاه، نعم، في ام البواقي تلقاه، في قسنطين تلقاه، وفي سعيدة تلقاه، وفي الشلف تلقاه، وفي عين الدفله تلقاه، نعم، وفي البرج، برج بوعريريش تلقاه، وفي سيدي بلعباس تلقاه، وفي البيض تلقاه، وفي بليده تلقاه، وفي بشار تلقاه، وفي غردايه تلقاه، وفي مغنيه تلقاه. نعم، كم انت كبيرة يا جزائر. وفي مستغانم وديما غانم تلقاه، نعم، وفي بومرداس تلقاه. نعم، شيء جميل، شيء جميل في الجزائر، هذا التضامن وهذا الشباب اللي عنده هذا الروح وهذه المبادرات الجميلة، نعم، في الجزائر. شهادة من علماء ومشايخ الأمة الإسلامية، نعم، في حق الجزائر. الجزائر اللي حبوا انهم يشوهوا الصورة تاعها ويقولوا عليها بانها المفرنسه. الجزائر لا، الجزائريين محافظين والجزائريين متدينين والجزائريين عاشقين ومحبين للامة الاسلامية. نعم، يفتخرون بانتمائهم، نعم، كعرب وكأمازيغ، وانتمائهم الى الماما افريقيا. الماما افريقيا بلد الزعيم التاريخي نيلسون مانديلا، وخير دليل على انهم سماو ملعب باسم ملعب الزعيم التاريخي نيلسون مانديلا. عاشقين كذلك للزعيم الكونغولي باتريس لومومبا، شوارع في العاصمة على باتريس لومومبا الزعيم الكبير. نعم، هذه الجزائر. الجزائريين يحبوا الاحرار، يحبوا اي واحد دمه حار، دمه سخون، فيه الانافه، يحبوه الجزائريين، لان الجزائريين معروفين بالانافه. كما قلت، البعض اللي بغى يشوه الصورة ديال الجزائر يقول بان الجزائر deuxième فرنسا وانها مفرنسه ولكن هذا الشيء ماشي صحيح، ماشي صحيح. شهادة من علماء الامة الاسلامية في حق الجزائريين. قالوا على الجزائريين، قالوا على الجزائريين بلاد العلماء. اش قالوا على الجزائريين؟ قال لك الجزائر بلاد الشان والهمة، وشعبها دائما سيبقى في القمة. أصح فطوركم خوتي الجزائريين، خوتي المغاربة. ال partage، ال partage. إلى الملتقى إن شاء الله.